أهلا وسهلا بكم على قناتكم إكسيتو فيزيك إيشيمي. بعد ما درنا في الفيديو السابق الموجات المتوالية الدورية، احنا اليوم غادي نديرو انتشار موجة ضوئية propagation d'une onde lumineuse. إذا أول حاجة كتطرح في الذهن هي علاش هذا الضوء هذا حاولوا يعزلوه في المقرر، يعني ما داروش مع الموجات الميكانيكية. بطبيعة الحال الضوء عبارة عن موجة، ولكن ليس بموجة ميكانيكية. إذن فاش درنا الأنواع ديال الموجات، فاش درنا الموجات، إذن ممكن نقسموهم الموجات إلى صنفين: الموجات الميكانيكية، وهنايا بلون مغاير نديرو الموجات الكهرومغناطيسية. إذن هادو هما الأصناف ديال الموجات. إذن ما الفرق بين الموجات الميكانيكية والموجات الكهرومغناطيسية؟ إذا سبق لنا شرنا الفرق بيناتهم، لكن ماشي مشكل غادي نعاودوه. إذا الموجة الميكانيكية هي موجة تنتشر في الأوساط المادية فقط، يعني لا تنتشر في الفراغ. يعني الموجات الميكانيكية سميناها ميكانيكية لأنها لا تنتشر في الفراغ، بل تنتشر فقط في الأوساط المادية، يعني باش تنتشر الموجة الميكانيكية لابد من وسط مادي. مثال، أو لا نديرو أمثلة كاع، ماشي غير مثال، نديرو أمثلة. إذا موجة على طول حبل، الوسط المادي هو الحبل. موجة على سطح الماء، الوسط المادي هو الماء. إذا هذا اللي كنسيركيلي، اللي كندير عليه دائرة، هو الوسط المادي. إذا موجة على طول نابض، الوسط المادي هو النابض. الموجة الصوتية، الهواء هو الوسط المادي. بينما في الفراغ ما يمكنش تنتقل، لا يمكن أو لا مستحيل أن تنتقل الموجات الميكانيكية. مثلا إلا خدينا أي بلاصة، إلا خدينا البلاصة اللي فيها أنت فين جالس انت دابا، وحيدنا منه الجزيئات ديال الهواء، حتى الا كنتي كتدوي ما غتسمعش راسك وما غيسمعكش اللي حداك. بالتالي هنا الانتقال باش ينتقل الصوت لابد من وجود وسط المادي اللي هو الهواء. هذا اعطيتكم مثال غير فقط على الصوت لانه اقرب انكم تفهموا. اما بالنسبه للشق الثاني للموجات، الموجات الكهرومغناطيسية، الفرق بينها وبين الموجات الميكانيكية: هذه الموجات الكهرومغناطيسية تنتشر في الأوساط المادية والفراغ معا، يعني ما عندهاش مشكل سواء كان الوسط المادي فراغا أو وسطا ماديا تنتشر. المثال الوحيد اللي عندنا هو الضوء، مثال الضوء. إذا هذا هو المثال الوحيد اللي ممكن نخدموا عليه بطبيعة الحال. إذا هنا بعد ما ذكرنا الفرق بين الضوء والموجات الميكانيكية اللي درنا في الفيديوهات السابقة، ندوزو للعنوان الأول اللي هو حيود الضوء. آخر فقرة درناها في الموجات الميكانيكية المتوالية الدورية درنا حيود موجة ميكانيكية، بمعنى الموجات الميكانيكية كتحدث لهم ظاهرة الحيود إلا لقينا لهم شق. دابا غادي نشوفوا الموجات الضوئية، يعني غادي نشوفوا هنايا الموجات الضوئية، هل تحدث للموجات الضوئية ظاهرة الحيود أو لا؟ إذا غندوزو دابا أولا في الدرس ديالنا بعد ما ذكرنا الفرق بين الموجات الميكانيكية والموجات الضوئية اللي هي كهرومغناطيسية. إذا باش نبينوا باللي الضوء عبارة عن موجة، غادي نديروا هاد التجربة هذه اللي بطبيعة الحال عندنا في مثالين. إذا هنا نحاول نشرح هاد التجربة. هنا عندنا منبع ضوئي، بطبيعة الحال لازر، دائما كيعطوكم لازر، دائما كيعطيكم لازر، منبع ضوئي. إذا هذا الضوء هذا اللي خارج من لازر عبارة عن موجة كيتمشى بحال هكا. بالتالي فاش كيجي لهذا الحامل، هذا حامل فيه شق،
يعني واحد الثقب صغير بزاف، يعني شق بزاف صغير بزاف، بحال خديتي شي ورقه وشقيتيها قطعتيها بالرازوار، غير دوزتي من فوق منها الرازوار. اذا هذاك هو الشق، كيكون صغير جدا. وبهذه التجربه هذه هي باش قاسوا العلماء ليبيسور، يعني السمك ديال الشعره ديال الانسان وعش العنكبوت، يعني داك الخيط ديال عش العنكبوت، لان ما كاين حتى آلة باش غنقيسوا هاد السمك ديال هاد الاشياء هادو الصغيره جدا. اذا هنايا فاش درنا شق، درنا هنا واحد الشاشه، هنا كاينه شاشه بطبيعه الحال. غادي في هاد الشاشه غادي نلاحظوا الشكل. ماذا سنلاحظ؟ غنلاحظوا هاد البقع هادو، هاد البقع هذه اللي الوسط كتسمى البقعه المركزيه، هذه كتسمى بقعه مركزيه. ديما الا سولكم هذه كتسمى بقعه مركزيه لانها كاينه في الوسط. الا لاحظتوها كبيره وكاينه في الوسط، كتكون حمراء، وكتبعها بقعه سوداء. ديما من موراها ثاني كتكون بقعه حمراء بحال هكا. هنا من هذه الجهه بقعه سوداء، يعني غتبعها بقعه حمراء. اذا كيكون تناوب بين بقع حمراء، بقع سوداء، بقع حمراء، بقع سوداء الى غير ذلك، الى ان تتلاشى غاديه وكتنقص حتى ما تبقاش تبان. هذه هي اللي كتهمنا، هذه البقعه اللي الوسط، هذه الكبيره هذه كنسميوها البقعه المركزيه، هي اللي كتهمنا دائما. العرض ديال الطول ديالها هو ال كيعطوها ال، سواء ال مينيسكول سواء ال ماجيسكول. هاد البقع هادو كلهم كيتسموا اهداب، كنسميوهم اهداب. اهداب هي غنكتبها انا باش تبان لكم، لان تما ما كتبانش ربما. اهداب، اهداب مظلمه، هذوك اللي كحلين اهداب مظلمه ياك، واهداب مضيئه، اهداب مضيئه. اذا الا قال لك درنا هاد التجربه هذه، مثلا درنا واحد لازار ودرنا قدامه واحد الحامل فيه به شق، ماذا سنلاحظ على الشاشه؟ غادي نقول ليه سنلاحظ اهدابا مظلمه، او تناوب بين اهداب مظلمه واهداب مضيئه تتوسطها بقعه مركزيه، اذا ندوزو المثال الثاني. نفس الشيء الا لاحظتوا عندي لازر، ها هو نفس التجربة، عندي لازر يعني منبع ضوئي أحادي اللون، غنشرحوا مازال أحادي اللون. ماذا يعني أحادي اللون؟ سواء غيكون هذا اللازر هذا احمر، سواء خضار، سواء يعني الالوان كيختلفوا لان لامدا طول الموجة تختلف. اذا اختلاف الالوان دليل على اختلاف طول الموجة. إذا إلا اختلفت طول الموجة كيختلف اللون ديال الضوء. إذا نفس الشيء هنايا، وضعنا واحد الشق مثلا، هذا شق. من بعد فاش جينا للشاشة، هذه شاشة، كنلاحظوا نفس الاشكال اللي شفنا في الاول. اذا في التجربه الاولى، اذا عندي واحد البقعه مركزيه حمراء، تاليها واحد البقعه سوداء بحال هكا. اذا هادو سوداء. اذا موراها غتجي عاوتاني، لو كان رسموا لينا كملوا لينا الشكل، غادي نلقاو بقعه حمراء وحده اخرى، وهنايا بقعه وحده اخرى. اللي كيهمنا قلنا هي هذه البقعه المركزيه اللي هي دائما الطول ديالها كيعطيوه سواء ال كبيره سواء ال صغيره، بطبيعه الحال بالمتر، كنخدموا به بالمتر. اذا التساؤل اللي غادي يكون عندكم، علاش درنا هاد الشكلين بجوج، او لا اشنو هو الفرق بين الشكلين بجوج؟ ياك هذا هو التساؤل اللي غادي يكون. اذا غنجاوبكم، والجواب غادي يكون بطبيعه الحال مهم، خصكم تردوا ليه البال. اذا لاحظوا الشق، لاحظوا هاد الشق هذا، اذا كيفاش داير؟ واقف. اذا واقف، اذا راسي. بالتالي فاش رسموا ظاهره الحيوض رسموها ناعسه، يعني ناعسه عموديه على الشق. هنايا كيفاش داير الشق؟ اذا الشق افقي، رسموا ظاهره الحيوض عموديه. اذا ردوا البال، الا عطاوكم مثلا، الا عطاوكم واحد لازر مثلا، هذا هو لازر ياك، وعطاوكم شق بحال هكا، اذا هذا افقي. اذا فاش غنرسم انا ظاهره الحيوض خصني نرسمها واقفه بحال هكا، اذا نرسمها عموديه دائما على الشق. عطاوني شق عمودي يعني راسي، خصني نرسم ظاهره الحيوض
بحال هكا. اذا خصكم تردوا البال دائما وابدا بطبيعه الحال. اذا نردوا البال لهاد الاشياء هادو راه مهمين. اذا الشق افقي يعني ناعس، ظاهره الحيود راسيه يعني واقفه، مفهوم؟ اذا خصكم تردوا البال لهاد الاشياء هادو. اذا دابا اشنو ممكن نستنتجوا من هاد التجربه هذه؟ اذا هاد التجربه هذه الا تعطات لكم في امتحان الوطني، وبطبيعه الحال كتعطى بزاف، غادي يسولوكم ضروري غادي يسولوكم واحد جوج الاسئله او لا واحد على الاقل من هاد الاجوبه اللي غنعطيكم. غيقول لكم ماذا تسمى هذه الظاهره؟ اذا تسمى هذه الظاهره بظاهره حيود موجه ضوئيه. خصني نعلل موجة ضوئية، يعني خصني نقول ضوئية لأن كاينة حيود موجة ميكانيكية. السؤال الثاني اللي غادي يقول لكم ماذا تبرز هذه التجربة؟ ماذا؟ إذا دائما فاش كيسولك ماذا تبرز هذه التجربة ولا على ماذا تبرهن هذه التجربة، كنجاوبوا بطبيعة الحال بهذه الإجابة البسيطة ونقول ليه تبرز هذه التجربة الطبيعة الموجية للضوء. بمعنى بما أن الموجات الميكانيكية كتحدث لهم ظاهرة الحيود، وشفنا دابا الضوء كتحدث ليه ظاهرة الحيود، إذا غادي نستنتجوا باللي الضوء عبارة عن موجة. هذا الشيء بالمماثلة مع الموجات الميكانيكية، مع الموجة على سطح الماء بالضبط. درنا ظاهرة حيود موجة على سطح الماء ولقيناها تحدث لها ظاهرة الحيود، وبالتالي من هنا كنستنتجوا باللي باللي الضوء عبارة عن موجة لأنه حتى هو كتحدث ليه ظاهرة الحيود. إذا بماذا تميز؟ إذا بما أن الضوء موجة يتميز، إذا الضوء عبارة عن موجة كهرومغناطيسية. إذا نحاول نكتبوها كاع، احنا ما عندنا إشكال. الضوء عبارة عن موجة يتميز ياك يتميز. بماذا تتميز الموجات الميكانيكية؟ تتميز بالدور تي اللي هو بالوحدة سكوند الثانية. هذه مهمة ياك. ها هما المميزات ديال موجة ضوئية. يتميز بتردد، قلنا إلا تذكر الدور كيتذكر التردد، ولكن هنا التردد ديال الموجة الضوئية ما كنرمزوش ليها بان، ما كنرمزوش ليها باف، كنرمزو ليها بواحد الحرف ني. هذا كيتقرا ان او ني بطبيعة الحال بالوحدة الهرتز، حتى هي بالوحدة الهرتز نفس الوحدة. يتميز أيضا بسرعة، وكلكم كتعرفوا السرعة ديال الضوء ثابتة اللي هي السي لا سيليغيتي كتساوي 3 في 10 أس 8 متر فوا سكوند أس ناقص 1. إذا هذه ثابتة كتسمى لا سيليغيتي بطبيعة الحال سرعة الضوء في الفراغ. بالتالي من هنا غادي نستنتجوا العلاقة سي تساوي لامدا على تي تساوي لامدا مضروبة في ني في التردد، لأن العلاقة اللي ديجا درنا في الموجات الميكانيكية درنا واحد تساوي ان مضروبة في تي. مادام حنا هنايا ان كنرمزو ليه بني، يعني غنحيدو هاد ني وهاد ان وغنديرو ني. إذا هذه كتبقى صالحة حتى في الموجات الضوئية اللي هي موجة كهرومغناطيسية. إذا غندوزو دابا لتطبيقات مهمة جدا كيتداروا في التمارين وفي الامتحانات. إذا دابا غادي تشوفوا معايا هذا الشكل هذا. إذا غترجعوا معايا لهذا الشكل الأول كيفاش باش نشوفوا اشنو غنديروا به. إذا لاحظوا معايا هنا لي سيركيليت ياك. كيقول لك مثلا اوجد العلاقه، كيقول لك مثلا اوجد العلاقه بين دي ال تيتا و ا. بطبيعه الحال هو هذا، هو شفتوه عرض الشق. اذا هذا العرض هذا ليبيسور العرض ديال الشق. اذا عندكم شق هو داير بحال هكا، اذا ا هو العرض ديالو. بقات لينا تيتا. شكون هي تيتا؟ ها هي تيتا، شتيها ها هي تيتا هي هذه. اذا لاحظوا معايا هذه هي تيتا. اذا التعريف ديال تيتا كتسمى الفرق الزاوي بالراديان. الوحده ديالها الراديان والرمز ديالو ار ا دي.
إذا كتعريف أشنا هو الفرق، أشنا هي تيتا؟ الفرق الزاوي هي الزاوية التي يرى من خلالها الملاحظ نصف البقعة المركزية. يعني من هذه الزاوية إلا جيتي طليتي من الشق ها انت هنايا، اجي هنايا معايا، انت اجي هنا. اذا الا جيتي كتشوف من هذا الشق، درتي عينك مثلا هنايا، اشنو غادي يبان لك من خلال الزاويه تيتا؟ ها هي الزاويه تيتا، هي شتيها، هي هذه. غيبان لك النصف ديال البقعه المركزيه، ها هي النصف ديال البقعه المركزيه. اذا هي الزاويه التي يرى من خلالها الملاحظ يوجد في نصف البقعه المركزيه. وكاينه واحد العلاقه بدون برهان، ما كيقول لكمش برهنوا عليها، كتحفظوها. اذا تيتا اللي هي الفرق الزاوي كتساوي لامدا طول الموجه بطبيعه الحال خصها تكون بالمتر على عرض الشق بطبيعه الحال حتى هو بالمتر. اذا هذه علاقه مهمه جدا، عقلوا عليها، هذه مهمه. ها هي، انتبه. اذا نحاولوا نمسحوا السبوره، لان الا شديتوا هذا الشيء اللي بالاحمر غادي نمسح هذا الشيء اللي بالاحمر، لان غادي نحتاج انا هذا الشكل هذا. اذا قلنا تيتا تسمى الفرق الزاوي. اذا كتربطها علاقه، هذه العلاقه غنعاودها، لامدا على مهمه جدا. هذه بالمتر وهذه بالمتر وهذه بالراديان. كاين اللي غيقول لي المتر غيتختزل مع المتر، وشنو جاب هذا الراديان؟ اذا واحد في النظام العالمي هي الراديان. دائما الا كان عندك الزوايا الراديان هي واحد. اذا غنشدوا هذا الشكل هذا، اذا تبعوا معايا، غنشدوا هذا الشكل هذا ها هو، وغنعاودوا نرسموا هنايا، نرسموا غير هنا اللي مهم عندنا هنايا. اذا عندي البقعه المركزيه ها هي، غنديرها ها هي البقعه المركزيه، غندير ليها بحال هكا. نعاودوه لان غادي نخدموا عليه. دائما خصكم تعرفوا كيفاش ترسموه. هاد الطول عطاونا الطول ديالها، الطول ديال البقعه المركزيه هي ال. بطبيعه الحال الشق كاين هنا، ما غنرسموش، غير كنديروا هاد النقطه بحال هكا. كاينين هاد جوج خطوطه هادو عطاوهم لينا، هاني غنرسمهم بالخضر، ها هما هاد جوج خطوطه، هاني كنعاود عليهم بالخضر، هذا وهذا كيشدوا في الاطراف ديال البقعه المركزيه. دائما الاطراف ديال البقعه المركزيه بحال كيما هكا. اذا عندي في اطراف ديال البقعه المركزيه بحال هكا. اذا نتوما عندكم مسطره، غادي تحاولوا ديروهم بالمسطره. من بعد جاو النص ديال المركز ديال البقعه المركزيه، داروا نقاط متقطعه بطبيعه الحال. هنا تنقسم الى قسمين. هنا هاد التيتا خصها تكون تساوي هاد التيتا، هذه تيتا وهذه تيتا. انا راه صعيب اني ندير شكل بالمقاييس، لاني ما يمكنش لي نخدم بالمسطره. اذا هذه قلنا هي تيتا. مثلا الا شفتي انت هنايا من خلال تيتا غتشوف نصف البقعه المركزيه اللي هي البقعه المركزيه ال، وهنايا ال على جوج. النص ديال البقعه المركزيه هي ال على جوج. اذا حاولوا تتبعوا معايا مزيان. اذا قلنا هذا هو الشكل. المسافه بين اللي هو الشق، المسافه بين والشاشه اللي كاينه فيه البقعه المركزيه كيعطوها د. اذا هنا غنحاولوا نبينوا واحد العلاقه مهمه جدا. مي قبل ما نبينوا هذه العلاقه غنسولكم واحد السؤال. في المستوى الثالثه اعدادي درتوا التعريف ديال الكوسينوس والسينوس، وسميتوهم الجيب والجيب تمام. اذا غادي تعطيوني عفاكم والظل اللي هو طونجونت، ياك؟ غتعطيوني التعريف ديال الطونجونت. ما تقولوش لي بطبيعه الحال السينوس على الكوسينوس، لا ماشي هذه اللي بغيت. اذا درتو طونجونت واحد الزاويه تيتا ولا الفا ولا كيساوي الضلع المقابل على الضلع المحادي. هذا هو التعريف ديال الطونجونت ديال واحد الزاويه. بطبيعه الحال خص يكون عندي مثلث قائم الزاويه. بطبيعه الحال خص يكون عندي مثلث قائم الزاويه. مثلا عندي هذا المثلث هذا، لان كاين في بعض التلامذ اللي ما تيعرفش شكون هو الضلع المقابل، الضلع المحادي والوتر. اذا هذا دائما الا كان عندي ها هي الزاويه قائمه هنا، دائما اطول ضلع هو الوتر، اطول ضلع الوتر دائما. هذه هي مثلا الزاويه تيتا.
في هذا كيشوف فيها، ها هو الزاويه قبالته يعني المقابل، هذا هو الضلع المقابل، وهذا محادي الزاويه يعني المحادي ماشي المحايد. اكثريه ديال التلاميذ فاش كتسولهم كيقول لك المحادي يعني كتحاديه حداه كتجاورو. اذا هنايا بعد ما خدمنا عرفنا الطونجونت غادي نخدموا دابا على هذا المثلث. ها هو غنحاول نديرو بلون مغاير باش يبان لكم. اذا ناخذ لون مغاير اللي غادي يبان. اذا هذا كلون، ها هو هذا المثلث، هذا هو المثلث. علاش غنخدم؟ اذا غندير طونجونت تيتا كيساوي المقابل اللي هو ها هو هنايا من هنا حتى لهنا، من الطول ديال البقعه المركزيه هو ال، ولكن هنا مشينا من الطرف ديال البقعه المركزيه بحال هكا. اذا بحال هكا عندي هذا هو ال، هذا هو ال. حنا ما بغيناش من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، بغينا غير من هنا حتى النص ديالها. اذا غتعطيني ال على جوج، غندير ال على جوج. الضلع المحادي بطبيعه الحال، الضلع المحادي هو المسافه بين ا والشاشه اللي هو عطاوها لنا دي كبيره. اذا هذه غادي تساوي ال على جوج دي. كاين اللي ما غيعرفش لهذه كي درت ليها. اذا ال على جوج مقسومه على دي على واحد. في الماط فاش كيكون عندك ا على بي، فاش كيكون عندك ا على بي مقسومه سي على دي، اشنو كدير؟ كدير ا على بي مضروبه في دي على سي. نفس الشيء اللي غندير هنايا، غندير ال على جوج مضروبه في واحد على دي، وغتعطينا هذا الشيء دابا اللي عندنا. اذا غتعطينا طونجونت ديال تيتا كيساوي بطبيعه الحال ال على جوج دي. اذا الطونجونت غنكتبها هنا، طونجونت تيتا كتساوي ال على جوج دي، غنسميها علاقه واحد. ديجا قلنا عطينا واحد العلاقه تيتا كتساوي لامدا على ا، ياك على الشق، غنسميها ايضا علاقه جوج. اذا كيعطوكم دائما في المعطيات تيتا صغيره جدا. علاش تيتا صغيره جدا؟ اذا علاش كيعطوكم هذا المعطى هذا؟ باش يكون عندك الحق انك تخدم بالطونجونت ديال تيتا، تخدم به بحال لا تيتا. يعني هاد العلاقه هذه اللي كتبت فيها الطونجونت تيتا كتساوي ال على جوج دي، ما بقيتش غنكتب انا هاد الطونجونت تي ا ان، غنحيدها وغنخلي غير تيتا. يعني غتعطيني تيتا كتساوي ال على جوج دي، وهاد العلاقه نسميها مثلا 3. اذا من جوج و3 اشنو غنستنتجوا؟ هنا عندك تيتا، هنا عندك تيتا، وهنا عندك واحد العدد اخر وواحد العدد اخر. مادام هنا تيتا اذا هذا كيساوي هذا. اذا لامدا على ا تساوي ال على جوج دي. اذا من هذه العلاقه ممكن نخرج اللي بغيت. مثلا نعطيكم امثله، لان كاينين بعض التلاميذ راه كيعانيو مشكل بهادو بحال. مثلا الا بغيت انا لامدا اشنو غندير؟ غندير هذا مضروبه في هذا مقسومه على هذا اللي هنايا، بمعنى لامدا تساوي ا في ال على جوج دي. بغيت مثلا انا بغيت اشنو غادي ندير؟ هذا غندير لامدا، غندير ها هي غنكتبها هنا، غندير تساوي ياك لامدا مضروبه في جوج دي على ال. مثلا بغيت انا ال غتساوي جوج دي في لامدا على ا. اذا من هذه العلاقه ممكن نحسب مجموعه من الاشياء بطبيعه الحال، مجموعه من الاشياء. اذا دابا غندوزو لتبدد الضوء. اذا قبل ما نديرو تبدد الضوء لابد ما نعطيو مجموعه من مجموعه من المعلومات نبداو بهم ضروري، اللي هو معامل الانكسار. معامل الانكسار ان. اشنا هو معامل الانكسار ان؟ اذا تبعوا معايا عافاكم. مثلا الا خدينا هذا هو سطح الماء في سطح البحر، يعني هنا كاين الماء وهنا كاين الهواء. يعني واش الماء بحال الهواء؟ لا بطبيعه الحال، ياك كلكم غتجاوبوني لا ياك ماشي بحال. اذا الا جا مثلا شعاع ضوئي احادي اللون، غيجي هنايا شعاع ديال الضوء،
إذا شعاع ضوئي أحادي اللون هو واحد الشعاع أحادي اللون بعد اجتيازه لموشور ما كيعطيناش ألوان. يعني إلا طلقنا واحد الشعاع ضوئي أحادي اللون، أنا هذا غادي نعطي التعريف ديالو غير شفويا. إذا شعاع ضوئي أحادي اللون بعد اجتيازه لموشور لا يتبدد، يعني ما كيعطيناش الالوان. اذا كل شعاع ضوئي لا يتبدد بعد اجتيازه لموشور يسمى احادي اللون. اذا بطبيعه الحال نرجعوا هنايا نكملوا هنا واش غيستمر، يعني غيستمر في الاتجاه ديالو بحال هكا؟ بطبيعه الحال لا. يعني اشنو غادي يدير؟ اذا غادي ينحرف، غيعواج، ما غيكملش في هذاك المسار ديالو. اذا غيدير مثلا بحال هكا. اذا اشنو هو؟ علاش انكسر؟ كنقولوا انكسر الشعاع. علاش انكسر؟ اذا اختلاف بين الوسط الهواء والماء. وفاش كاين الاختلاف؟ بطبيعه الحال الاختلاف كاين في واحد المعامل كيتسمى معامل الانكسار. اذا هنايا الضوء، هذا فاش كان في الهواء جاء بسرعه سي كتساوي 3 في 10 أس 8 متر فوا السكوند موان 1. اذا هذه هي السرعه باش جا هذا الشعاع الضوئي. ولكن فاش دخل الماء واش غيبقى بنفس السرعه؟ بطبيعه الحال لا. اذا غيكون السرعه ديالو في مثلا اللي غادي تكون اصغر من سي، لان قلنا اكبر سرعه كتكون عند الضوء. اذا الشعاع الضوئي فاش كان في الهواء بحال كنعتبروا تقريبا السرعه ديالو بحال الفراغ. اذا فاش كان هذا الشعاع الضوئي في الهواء عنده السرعه سي كتساوي 3 في 10 أس 8. فاش غيدخل الماء غتنقص السرعه ديالو بطبيعه الحال، لان اكبر سرعه هي سرعه الضوء، ما يمكنش يكون اكبر منها وهي اكبر حاجه. بالتالي هنا الا بغينا نحسبوا معامل الانكسار كنديروا ان كتساوي بطبيعه الحال سي على في، يعني السرعه ديال الشعاع الضوئي في الفراغ مقسومه على السرعه ديال الشعاع الضوئي في ذاك الوسط. اذا بدون وحده، هنا المتر فوا السكوند اس ناقص 1، هنا المتر فوا السكوند اس ناقص 1، بالتالي غادي تختزل هذه بدون وحده. اذا ممكن ايضا نستعملوا العلاقه ديال ان كتساوي لامدا زيرو، يعني شعاع طول الموجه في الفراغ على لامدا طول الموجه في الوسط اللي بغينا. يعني ممكن نستعملوا هذه، ممكن نستعملوا هذه، وممكن حتى نبرهنوا عليها، ولكن ما كتهمناش. اذا دابا غادي يمكن لينا ندوزو لظاهره تبدد الضوء. ما معنى ظاهره تبدد الضوء؟ بعد اجتياز الضوء لموشور. الموشور هو واحد الوسط، واحد المجسم من شفاف، ممكن يكون من الزجاج، ممكن يكون من شي حاجه اخرى. اذا كيكون بحال هكا، هذا هو ما يسمى بالموشور، يعني شكل هرمي. حنا في التمارين بطبيعه الحال وما كتحطش هاد الفقره هذه، ما كتحطش، ما كنرسموش هذا، كنرسمو غير مثلث. اذا ندوزو لظاهره تبدد الضوء بعد اجتياز الضوء الابيض بطبيعه الحال. غنزيد هنا الابيض لان قلنا احادي اللون لا يتبدد لموشور. يتبدد يعني نحصل على الوان. هاد الالوان هادو هما، هذا موشور ياك، هذا ضوء ابيض، هنا الوان. الا لاحظتوا البنفسجي انكسر بزاف، عواج بزاف، تابعوا الزرق، تابعوا الخضر، تابعوا الصفر، تابعوا لورانج الليموني، عاد الاحمر. اذا هادو بالترتيب دائما كيبقاو بحال هكا، دائما البنفسجي اكثر انكسارا والاحمر اقل انكسارا، يعني ما كيعواجش بزاف الاحمر بينما البنفسجي كيعواج. هاد الالوان اللي كيخرج لنا كيتسموا طيف الضوء الابيض. اذا هنا عندنا بعض العلاقات، علاقات الموشور، علاقات كنطبقوهم على الموشور. اذا هذا الموشور عنده مجموعه من العلاقات اللي هما كنسميوهم علاقات الموشور، اللي هما يا سينوس اي تساوي ان سينوس ديال ار، و ان سينوس ار بريم تساوي سينوس اي بريم، وعندي اي بلس اي بريم موان ا تساوي دي، وعندي ا تساوي R بلس R بريم. هادو علاقات مهمة ما كيتحطوش نهائيا
ما عمرهم تحطوا في الوطني، بالتالي لا داعي. اذا الا بغيتوا نشرحوهم غادي نشرحوهم. الزاويه هي هذه كتسمى زاويه المنشور، هذه هي زاويه المنشور. اذا ممكن نشرحوا هاد العلاقات ديال المنشور. ناخذ مثلا واحد المنشور، لان هذوك العلاقات اللي كتبنا قبيله كاين اللي ما غاديش يفهمهم ياك. غناخذ منشور هو هذا، قلنا دائما هاد هذه هي كتسمى زاويه المنشور. هي زاويه المنشور، زاويه المنشور. اذا غنديروا واحد الشعاع ضوئي مثلا احمر او بنفسجي، هذا هو شعاع ضوئي وارد، يعني جاي وارد. اذا باش نرسموا التتمه يعني المسار ديال هذا الشعاع خصنا قواعد. اشنو كاين هنا؟ كاين الهواء، ديما معامل الانكسار ديال الهواء كيساوي 1 دائما. وهنا يعني المنشور محطوط فوق شي طبله، هنا غيكون الهواء، وهنا حتى هنا غادي يكون الهواء. المعامل الانكسار ديالو هو 1. هنا الزجاج معامل الانكسار ديالو يخالف 1، نديرو حنا ما عارفينو نسميوه ان. اذا يخالف 1 نسميوه ان. اذا دابا تبعوا معايا. اذا باش ترسموا المسار ديال هذا الشعاع خصكم تتبعوا هاد الطرق. اول حاجه رسم المنظمي. ما معنى المنظمي؟ كتجي لهاد النقطه ديال هاد النقطه فاش كيضرب الشعاع المنشور كترسم واحد المستقيم يكون عمودي على الوجه ديال المنشور بحال هكا. يعني كيكون زاويه قائمه. ربما فاش ذكرت انا في العلاقات السابقه ما فهمتوهمش، و بريم و ار بريم اكسيتيرا. هذه هي دابا الزاويه بين المنظمي والشعاع. كاين اللي كيجي هنا وكيدير هنا. هذا ما شفت ليه والو انا في التمرين اللي كيجاوب عليه. اذا هنا لا، ماشي بين المنشور والشعاع، كتكون الزاويه بين المنظمي والشعاع. مزيان. اذا هنايا غيخرج هذا الشعاع هذا بطبيعه الحال. فين كاين هذا الشعاع هذا؟ فين كاين في الوسط اللي عنده ان. كنكتب هذه العلاقه، كنكتب ان ياك اللي هي 1. هي 1 في الوسط اللي عنده 1 مضروبه في السينوس ديال ها هي الزاويه فين خرج الشعاع؟ خرج الوسط، وسط المنشور اللي هو الزجاج. عنده معامل الانكسار ديالو ان. غندير ان في السينوس ديال اش من زاويه. بطبيعه الحال حنا غادي نسميوها. اذا نكملوا هذا الشعاع بالبنفسجي. ها هو هذه هي اللي كنسميوها ار. بحال هكا غنجي هنايا ونرسم واحد المنشور اخر غير باش نشرح لكم شنو هي ار. اذا قلنا جاي شعاع بحال هكا البنفسجي. هذا هو المنظمي. اذا فاش غيدخل بطبيعه الحال الشعاع الوارد ما غيبقاش في طريق، ما غيكملش طريقه ديريكت، غينكسر. يعني غيتبدل المسار ديالو لان تبدل الوسط ديال الانتشار. اذا غيجي هنايا. اذا هذه سميناها وهذه هي ار. دابا اشنو بقات لينا؟ اذا غنديرو هنا اذا سينوس ديال ار. اذا هنا غادي يكون سينوس ديال ار. دابا غادي نمشيو لنفس الشيء. فاش سقط عاوتاني ها الشعاع، ها هو الشعاع سقط على الوجه الثاني للمنشور. اذا شنو غنديرو ثاني واحد المنظمي، يعني واحد المستقيم عمودي. يعني بحال هنايا غنديرو واحد المستقيم عمودي بحال هكا ياك. وغنكملوا هذا المسار ديال هذا الشعاع. هذا المسار ديال هذا الشعاع بحال هكا. اذا هذه هي ار بريم اللي عطيناها، وهذه هي اذا غتكون عندي علاقه اخرى. فين كاين دابا قبل ما يخرج لهنايا الشعاع، قبل ما يخرج لبرا، فين كان في الوسط اللي في الزجاج اللي عنده المعامل ان. غندير ان سينوس اش من زاويه ار بريم، لان هي اللي كاينه معاه ار بريم كتساوي خرج ثاني خرج لبرا، وبرا فيه الهواء. بالتالي 1 مضروبه في السينوس اش من زاويه كاينه برا في السينوس ها هما جوج علاقات اللي قلت لكم بيناهم ياك. بقات لينا هادو. فاش كنكتب انا مثلا، فاش كنكتب
تساوي ار زائد ار بريم، راه ما غيقول لكم، ما عمرهم غيقول لكم بينوها. وهذا الموشور هذا راه ما كيتحطش في الوطني، انا غير بغيت نشرح اللي بغى يستافد فقط. اذا هنايا قلنا ا كتساوي ار زائد ار بريم، وعندنا دي كتساوي اي زائد اي بريم ناقص ا. ياك ا عرفناها، اي عرفناها، اي بريم عرفناها، بقات لينا دي. اذا دي باش نرسموها كنديروا بحال هكا. مثلا عندي هذا الشكل هذا، الشعاع غنديروه بلون مغاير. اذا الشعاع الوارد غادي يكون بحال هكا. اذا نرسموا هذا الشكل هذا باش نبينوا الدي. اشنو هي الدي؟ كتسمى بعدا زاويه الانحراف. اذا مثلا جاي الشعاع بحال هكا، هذا هو الشعاع الوارد. كون ما كان الموشور ها كيفاش غادي يكون هو، غيكمل طريقه بحال هكا يكون ما كانش الموشور. بالتالي فاش عندي الموشور انكسر عواج، يعني جا هكا. اذا تلاقي هذا الشعاع هذا فاش كان غادي يخرج، وهنايا هو اللي كيتسمى الدي. اذا هذه هي الدي. إلى هنا تنتهي هذه الحصة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موعدنا إن شاء الله في الفيديو القادم بتمارين مهمة جدا في الموجات الميكانيكية والموجات الضوئية. إذا كونوا في انتظارنا.